شو بك يا حبيبي؟ ليش عم تصرخ؟ زمرني يا اخي، لي ساعتين ناطرك، بدي فل على بيتي. خيي ليه ما جهزت بعد؟ في كثير سلبي. شو يعني زاد؟ كثير سلبي حبيبي، صار مارق 100 حلقة. صحيح كثير سلبي، حلقة 100. كتير سلبي الحلقة 100، التنين بعد الأخبار على ال MTV.